السلام عليكم، فيديو جديد اليوم ان شاء الله. بعد غياب طويل على اليوتيوب، فرجعنا بهذا الفيديو هذا. غادي غير نوريكم كيفاش غادي نطبعوا على هذا ال sachet non tissé بحال هذا. هذا كبير كما شفتوا، هذا 50 60. غادي نحاولوا ان نوريكم كيفاش غادي نطبعوا عليه، الطريقة ديالنا اللي كيعرفها كلشي، والطريقة ديال كيفاش حتى انك ما تخليش لك الضبابه، يعني هذيك الضبابه اللي كتخرج في الساشيات. يعني ملي كتبدا تطبع كتخرج لك واحد الضبابه بحال الخيار، بحال سميتو الصباغه، كتخرج لك من الجناب. فهاد الشيء كامل غادي نوري لكم في هاد la vidéo هادي. خليكم معنا وما تمشيوش بعيد. هاد الصباغه هادي ال doré اللي غادي نوريكم الطريقة كيفاش تصاوبوا ال doré ديالكم نتوما. كنت déjà حطيت فيديوهات ولكن حيدتهم من اليوتيوب ديال كيفاش تصاوب ال doré، غيطلع لك بحال هكا كما غتشوفوا معنا. المهم هاد ال doré هذا déjà خلطناه، زدنا ليه ال 1050 اللي هي هادي الدوليو اللي كنخلطوا به الصباغه. يعني في ال non tissé كنخلطوا غير الصباغه، وكنخلطوا الصباغه بال 1050 وكنخدموا. الا كنا يلاه بادين كنحاولوا اننا نزيدوا ال retardeur. ال retardeur هو اللي كيخلي ديما الصباغه جارية جارية، بواحد المعنى ديال ان الكادر ما عمره ما غيتسد لك الا درتي فيها واحد الكمية كبيرة. كنتي يلاه بادي ولا كنتي كتخدم بوحدك، فضروري انك تخدم بال retardeur، تزيدو مع الصباغه. غنحاولوا نزيدو واحد شوية في الصباغه هنا حيت غنخدم غير بوحدي، و déjà مخدم الفرفاره باش عندنا الطبعة تنشف ليا في ال sac. كنخلطو مزيان هاد الصباغه ديالنا، وعلى بركة الله نخويو غير واحد الكمية بهاد الطريقة هادي. راكليطه ديالنا نعمرو الراكليطه بالصباغه، وهذه هي النتيجة كما شفتوا ال doré. عندنا هاد اللعيبة هادي غادي نسدوها سكوتش. يعني انا كنوريكم اي حاجة تقدر توقع لكم حتى نتوما وكيفاش تغلب عليها. هذه راه غير كاينه في ال sac، هذه غير شي غبرة هذه، يعني راه ماشي في سميتو. كما قلت لكم اي حاجة كنوريها لكم راه هي اللي كنخدم بها حتى انا. يعني عندنا هذه غنحاولوا اننا نسدوها بالسكوتش، طريقه اللي ساهله واي واحد يقدر يخدم هذا ال domaine هذا. كنقلبوا على البليصه هي هذه ونديروا لها السكوتش بحال هكا ونكملوا الخدمة ديالنا عادي. هذا هو ال calage ديالنا وغادي نطلعو. غتجر جره وحده، يعني كنشارجي وكنجر. الطريقة ديال كيفاش كنطبع هي هذه، كنشارجي وكنجر، كنورك واحد شوية وكنحاول ايدي تكون خفيفة، يعني ماشي نجرب شوية، ماشي كندير هكا، نحاول نجرب الزربه باش الطبعة كتخرج مفينيه تبارك الله. يعني تقدر تخدم بوحدك الا كان عندك غير ال sachet non tissé، حتى البلاستيك الا كان عندك تقدر تخدم بوحدك، ولكن كما قلنا خاص ضروري ال retardeur باش الصباغه ماشي كل مرة غتبقى تمسح. الا بديتي كل مرة كتمسح فعول على الكادر غادي يتحل، يعني الجيلاتين غيبقى يطير من البلايص اللي انت اللي فيه ال design، وتصدق معاود الكادر من الاول. فضروري تخدم بال retardeur، يعني ال sac non tissé راه ما كيتقطعش ما والو. خليو ليا في les commentaires كيفاش جاتكم الطبعة، واش الطبعة مزيانه، واش خارجه مزيان ولا ناقصها شي حاجة، وخليو ليا حتى شنو هما المشاكل اللي كتواجهوا خصوصا الناس المبتدئين، شنو هما المشاكل. اللي كتواجهوا مثلا في ال sérigraphie، في البديل ديالكم. هكا ان شاء الله نحاول نجاوب عليهم فيديوهات باش هكا كلشي يستافد، حيت الا جيت نجاوب، حيت كيوصلوني les messages: خويا راه عندي مشكل في هادي، كنحاول ما امكن نجاوب. ولا كيجي واحد كيسولك: خويا واش ال domaine فيه الفلوس؟ كتقول له واش انت بعدا معلم، كتعرف الطباع، كتعرف؟ يقول لك لا، انا يلاه غنبدا. وراه خاصك تتعلم هو الاول. وكاين اللي ما تيتقبلش هاد الهضره، كاين اللي كتقول ليه راه خاصك تتعلم هو الاول، بحال كتقول ليه زعما شي حاجة ما. لا، راه خاصك تتعلم هو الاول، ما تفكرش في الفلوس هما الاولين، خاصك تتعلم هو الاول، يعني تعرف الحرفه، عاد من بعد كدوز تعرف منين كتشري السلعه، كتعرف الاثمنه اللي خدامين بهم في السوق، كتعرف المنافسين ديالك شكون هما، كتعرف لمن باغي تبيع بعدا نتايا هاد ال service ديالك لمن، عاد كدوز الارباح ديالك وكدوز الفلوس وشحال خاصك تصور وشحال خاصك تربح. اما الا جيتي دخلتي في الاول كتسول على الفلوس، الفلوس راه كاينين في البنكه، يعني الفلوس راه اي domaine راه فيه الفلوس، اي domaine راه فيه الفلوس، غير هو الطريقه، كل واحد الطريقة ديالو كيفاش كيخدم، الطريقة كيفاش انت باغي تجيب الفلوس. من بعد ما سالينا كما كتشوفوا الطبعة هي هذه، ها هي. كنتمنى ان هذا الشيء هذا اللي قلت لكم ولا هاد المعلومات اللي عطيتكم تكون مفيدة لكم ان شاء الله. واي حاجة كما قلت لكم، اي مشكل لقيتوه فحاولوا تخليوه ليا غير في commentaire، باش هكا نحاول ندير فيديو يستافد كلشي، ماشي غير واحد يصيفط ليا مثلا في واتساب. بعض المرات ما كنكونش مسالي باش انني نقدر نجاوب، اللهم ندير فيديو ويبقى ديما وكلشي غادي يستافد ان شاء الله من هاد ال domaine هذا وهاد المعلومات هادو اللي كاينين في هاد ال domaine. ف ثاني حاجة اللي بغيت نقول هي راه كاينه دوره تكوينيه، يعني formation في ال sérigraphie، المدة ديالها ديال سيمانه. تقدر انك الا كنتي في كازا تجي عندنا، مرحبا، المحل. تواصل معنا في واتساب اللي غادي نخلي لكم النمرة ديالو. تواصلوا معنا في الواتساب، غادي نخلي لكم كاع المعلومات على هاد ال formation هادي. وهكا الا كنتي في كازا كما قلت لك تقدر تجي عندنا، كنتي في مدينة اخرى وقدرتي انك déplacer عندنا لكازا هنايا المحل عندنا فمرحبا بك، حيت ما نقدرش انا ن déplacer لكل مدينه، غادي خصني انني نصاوب مثلا نكري محل وغادي نصاوب ليه طوابل ديالو باش انني نقدر نخدم فيه ولا ندير فيه غير formation للمدة ديالها سيمانه. فقدرتي انك تجي لكازا مرحبا بك، غادي نعطيوك سيمانه ديالك فيها كاع المعلومات، وغنحاولوا اننا نعطيوك المعلومات كاملين. ومن بعد هذيك السيمانة غادي نبقاو ان شاء الله متابعين معاك، باش هكا اي حاجة تلفتي عليها ولا اي حاجة نسيتيها فتقدر انك تواصل معنا وتقدر تتبع عاوتاني الفيديوهات اللي غادي نحطو من بعد، فغادي يكون فيهم المعلومات كاملين ان شاء الله. مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.